لا بدي نيك اختك يا اخو الشرموطة، بدي نيك اختك، اللعبة كلها علي، ما عادش حدا يدق فيه شباب. شو صار؟ شو صار؟ ما عادش حدا يدق فيه، وين ما شايفك نيك اختك.